أكيد خاف يترك باريس الشرق ويرجع على سوريا، لأنه لما شاف لبنان ما صدق. صدروا عنا وبيقعدوا بيرتاحوا، كهرباء ببلاش حبيبي استاذ وليد، مي ببلاش، كل شيء ببلاش، طرقات لهم، السما لهم والارض لهم. انه هو بيقعد مع اللبنانية اللي عم بيتعلموا يقولوا bonjour، ما فينا نعيش نحن وياهم، في اختلاف كبير بالثقافات، هن بمحل ونحن بمحل. واحد مثلا عم بقول له please تعطيني شوكولا، فقال لي شو؟ Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. عم برأي نضال أحمدية السوريين ما بيعرفوا الشوكولامو. أنا ما بحب الشوكولامو. شوكولامو شوكولامو شوكولامو. عزمة شو بتقول الصبح، bonjour ولا صباحو؟ لا أكيد صباح الخير أو bonjour، هي ذاته. سيدنا المسيح شو كان يقول، bonjour ولا كان يقول سلام؟ أنا ولا بحب أقول صباح الخير. والله بلاقيها أحسن من ال bonjour. صباح الخير. أخونا محمد، قرب شوي محمد، أخونا محمد من سوريا، منين من سوريا؟ من إدلب. Bonjour لنضال أحمدية. لنضال أحمدية، بونجورين كمان. السوري اتعلم يقول bonjour بلبنان و وداء الشوكولامو لاول مرة بلبنان شوكولامو؟ وانه يعني هو مو حامله عقله انه عايش يا الله. انا ما عم ندوق الشوكولا هالايام. فيني اقول لك bonjour ولا صباحو؟ Bonjour عادي. كيفك مع الشوكولامو؟ شوكولامو طيب. شوكولامو شوكولامو شوكولامو. تفضلي على سوريا، على حلب، بتعرفي اللغة العربية كيف بتطلع. Bonjour وصباح الخير. 100% ضد تصريحاتها هاي اكيد، لانه الشعب السوري مش هيك اساسا. يعني في ناس منهم كثير مثقفين واللبنانيين بيروحوا على سوريا تيتحكموا. والله نحن بصراحة هلا لو ما السوريين ما كان في حدا ماشي شغله اساسا. اهلا وسهلا بكل سوري بلبنان. Bye.